السلام عليكم. قصتنا اليوم حصلت في القاهرة، وتحديدا في أحد الأحياء الشعبية القديمة لعائلة فقيرة. عندهم بنت اسمها أميمة. أميمة مواليد 68. لما كان عمرها 12 سنة كانت متفوقة وشاطرة وتحب التعلم، واتقنت حتى اللغة الإنجليزية لأن جنب بيتهم كان في كلية أمريكية. المهم البنت دايما بعد ما تطلع من المدرسة تروح تتعلم العصاري، تمرها الجامعة هذه وتغيب شوي عن البيت، ترجع المغربية. وأمها وأبوها يدرون أن أميمة دائما تروح الجامعة الأمريكية علشان تتعلم لغة إنجليزية. يحبونها الأجانب هناك ويشوفونها بنية صغيرة وتحب التعلم، فقاموا يعلمونهم مستانسين عليها. المهم يوم من الأيام تأخرت أميمة، صار الوقت متأخر بالليل، أبوها قاعد يبحث عنها، راح الجامعة قالوا يبا طلعت من زمان مو عندنا. المهم قاعد يدور مني ومناك لين بعد تقريبا 4-5 ساعات وترجع أميمة البيت. رجعت بحالة سيئة وهي تبكي. قالوا لها ايش فيك يا أميمة، وين كنتي؟ قالت أنا خطفني رجل واعتدى علي. انقلبت الدنيا، يدورون منو هذا الحقير اللي اعتدى على أميمة اللي عمرها 12 سنة. فقالت لهم مواصفات الشخص وشكله وشنو لابس وكذا. الأب اشتبه بواحد من جماعته، قال أنت متأكدة أن شكله كذا، أن شكله كذا، ممكن أجنبي؟ قالت لا مش أجنبي، هو مصري وشكله كذا وكذا. المهم خذاها معاه ووداها إلى بيت أحد أقربائه القريبين من بيتهم، جيرانهم. فخلاها تواجهه، قال لها هذا هو الشخص؟ قالت إيه نعم هذا هو الشخص ونفس اللبس. لما مسك فيه أبو أميمة الولد اعترف، وكان عمره أيامها تقريبا 20 سنة. فضحهم فضيحة العالمين أبو أميمة، شلون تعتدي على بنتي؟ أنا لازم أقتلك واقتل أبوك واقتلكم كلكم. المهم قعدوا يهدونه وكذا بما أنهم قريبين منه ومن جماعته. أبو الولد مسك أبو أميمة قال له يا ابن الحلال، الحين تبلغ الشرطة مثلا ولا أنك تقتل ولد، شنو راح تستفيد؟ راح تفضح البنت وراح تفضحنا معاك وراح يموت الولد على الفاضي. يعني احنا ما حلينا المشكلة، خلاص لك وعد مني لما أميمة يصير عمرها 18 سنة نزوجها الولد ما راح يتزوج غير أميمة، تبقى زوجته ونستر على نفسنا وتستر على الولد وتستر على البنت. أبو أميمة شاف أن هذا هو الحل الأنسب بما أن هذاك قريبهم، يعني قال ما في مشكلة، بس يوعدني أن إذا كملت عمرها 18 سنة يعني بعد 6 سنوات تجون تتقدمون وتاخذون أميمة زوجة حق الحقير هذا اللي اعتدى عليها. قالوا له أبدا، اعتبر الموضوع منتهي، هم الآن بمثابة مخطوبين. قال أوكي. لكن هذا الأمر جعل أميمة تعيش في حالة نفسية سيئة جدا لمدة 6 سنوات، وهي خايفة يجي اليوم اللي أبوها يزفها البيت زوجها اللي اعتدى عليها. هي عايشة برعب من اللي حصل معاها ومن هالشخص هذا اللي كرهته بسبب فعل اللي افتعل فيها. فما بالكم انه يرجعونها بعدين بعد 6 سنوات وتصبح زوجته. مالكم بالطويلة، أميمة عاشت هالسنوات هذه كلها وهي خايفة من اليوم اللي تصبح زوجة لهالولد. لكنها استمرت في الحياة، استمرت في التعليم واستمرت في طموحاتها، وكان عندها طموح أن تصبح
أحد المشاهير يعني في عرض الأزياء. وأيامها في آخر السبعينات ترى تفجرت شغلة السينما الأمريكية والهوليوود والأمور هذه، ففي بالها أنها تصبح نجمة. وفعلا لما صار عمرها 18 سنة ما أصبحت نجمة، لا، قالوا لها أميمة جهزي نفسك. قالت على شنو؟ قالوا لها ترى على فكرة بعد أسبوع راح يكمل عمرك 18 سنة وراح يجي الولد ويكتب كتاب عليك وعلشان يستر على القضية اللي حصلت. هني أميمة انهارت مرة ثانية، قالت أنا مستحيل أتزوجه وهذا اعتدى علي، وأنا الحين عندي طموح ثاني، أنا أصلا ما أبي أقعد في مصر. قالوا شو ما تبي تقعدين مصر؟ قالت أنا بسافر، أبي هاجر، أبي أروح أي دولة أوروبية أو أروح أمريكا، أبي أصير من العارضات الأزياء ومن هالكلام هذا. مسكها أبوها وغسلها غسل محترم وقال لها الكلام هذا الفاضي ما ينفع، بعد أسبوع راح يجي ولد عمك هذا القريب اللي اعتدى عليك علشان يكتب كتابك، موضوع ثاني أبدا ما بأسمع. فاهمة؟ سكتت البنت مسكينة. البنت ماخذة أفكارها هذه اللي شغلت عارضة أزياء والكذا من أصدقائها الأجانب الأمريكان اللي موجودين في الجامعة الأمريكية، يسولفوا لها شنو موجود في أمريكا وشنو. المهم قامت تشكيلهم، قالت لهم أنا أحلامي تحطمت وأنا خلاص يعني أتمنى أني أنتحر. قالوا لها ليش؟ فقالت لهم قصة الاعتداء اللي حصل عليها قبل 6 سنوات من قريبها، وأن خلاص راح يجبرونها على الزواج منه، وهي أصلا ما تبي تعيش، كرهت يعني القاهرة وكرهت مصر وكرهت أسرتها وكرهت هذاك الشخص اللي اعتدى عليها، ما تبي تقعد في نفس البلد، تبي تهاجر وتبي تحقق أمنياتها. المهم عرض عليها أحد المعلمين في الجامعة الأمريكية المساعدة، قال لها أنا ما عندي مشكلة، أنا راح أساعدك، وبما أنك خلاص بعد أسبوع راح يكمل عمرك 18 سنة فبإمكانك أنك تستخرجين الجواز. قالت إيه نعم. قال لها التكاليف كلها علي، التذاكر والسفر، وأنا هناك إن شاء الله لما نوصل، طبعا مو إن شاء الله أنا اللي أقول إن شاء الله، هو يقول لها إذا وصلنا هناك راح أحاول أني أدبر لك يعني وظيفة تعيشين فيها. قالت لا أوكي، وفعلا ساعدها في استخراج الجواز وضبط أمورها، وقبل موعد كتب كتابها البنت ركبت هالطيارة مع الأمريكي وراحت أمريكا. ولما وصلت أمريكا دبر لها شغل كخادمة في المنازل، مشتها أول سنة، ثاني سنة البنت عندها طموح تبي تحققه، اللي هو انها تروح الى هوليوود او انها تصبح يعني عارضة ازياء او احد المشاهير باي طريقة. وخلال عملها في المنازل تعرفت على مجموعة من الاشخاص قدروا انهم يوصلونها لبعض المعارض، واشتغلت عندهم عارضة ازياء. اللي يقول لي هل أميمة جميلة لهالدرجة انها تصبح يعني عارضة ازياء؟ على فكرة عارضات الازياء ما فيهم ذرة جمال. تقول لي ليش؟ انا اقول لك، وانتم بتلاحظون لو ان عارضة الازياء جميلة، انت اذا طلعت تعرض ما راح تركز على الموديل اللي لابسته ولا على اللبس، فانت راح تركز على جمالها. لذلك هم يتعمدون ان يختارون البنت تكون يعني ضعيفة او رشيقة لكن ما يكون فيها جمال، او شكلها مقبول لكن مو للدرجة انك تركز على جمالها وتترك اللبس اللي هي لابسته. هم اهم شيء عندهم التسويق مو البنت. فلذلك يختارون ترى الوحدة يعني حتى لو تكون ما فيها جمال
ما عندهم مشكلة. أهم شيء إن فيها مواصفات عرض الأزياء تكون ضعيفة علشان ما يبتلشون بالتفصال مالها، فيلبسونها اللبس وانت تركز على الموديل. هذه أميمة مشت أمورها في مجال الأزياء وفعلا نجحت، وصارت من أهم عارضات الأزياء في المعارض الرسمية عندهم في أمريكا. انشهرت وصار عندها فلوس وسيارات وشقق. ويوم من الأيام وتعرف على رجل أعمال أمريكي، وهو بالأساس كان طيار متقاعد عمره 56 سنة. أعجب فيها. ها يا أميمة تتزوجيني؟ شيني أنا قلبت لبناني، تتزوجيني؟ قالت له هي أتزوجك، ليش ما تزوجك يعني؟ هذا نيلسون أو بيل نيلسون طار من الفرحة. بنت فطفوطة صغيرة وجميلة وعارضة أزياء، عفوا مو جميلة أقصد مشهورة وعارضة أزياء، فعز الطلب بالنسبة له. عمره 56 سنة لكن كان ثري جدا، وهي كذلك ما عندها مشكلة انه كبير بالعمر. قالت اهم شيء انه عنده فلوس وانه يخليني اعيش احلى عيشة ما احتاج لاحد ويخليني على راحتي. يعني هو اصلا تزوجني عرضة ازياء. لكن قال لها انا عندي مشكلة واحدة. قالت له شنو؟ قال لها انا ما في زوجة توافق انها تستمر معاي اكثر من اسبوعين لان فيني عادة سيئة. قالت له شنو العادة السيئة؟ قال له لازم يعني اشرب الخمور، واذا شربت الخمور يصبح سلوكي سيء جدا، يعني اعتدي على احد بالضرب وكذا، واخلاقي يصير حشاكم زفت قالت له ما عندي مشكلة، عندك فلوس ولا ما عندك؟ تعيشني كملكة، اتحملك واتحمل قرفك على قولته. وفعلا تزوجوا. لكن ياهو الزواج الأكشر، هذا بيل نيلسون طلع حشاكم يعني لوح، بس يشرب طول وقته، يشرب من تقاعد الظاهر من الطيران. مو الطيران تعرفون طيارين ما يشربون، فالظاهر انه شنو مشفح. قام يشرب ليل ونهار طول اليوم سكران. كل ما شاف أميمة عطاها طراق كف، يعني عطاها شلوتي او عطاها شلون ما يسمونه انتم بالبنيه. كل ما شاف أميمة والمساكينه ضعيفه، اقول لكم انا عارضة ازياء ضعيفه وقصيره وكذي وسميره. انا راح احط لكم صورتها في بدايه الفيديو عشان تعرفونها، او تقدرون تبحثون أميمة، اكتبوا أميمة راح تطلع لكم. المهم هذا كل ما شاف أميمة مسكها ومسح فيها الارض، سواها ممسحة في البيت. لما يصحى والله أنا آسف، والله مو قصدي، والله سامحيني، أنا قايل لك كان المشروب هذا خلاني مدمن قالت لا ما يخالف، بس الله يخليك ترى أنا حبيتك وانت خوش رجال ومحترم، بس العيب فيك هذا الشرب يا أخي، اقطع وفكنا من شرك. قالها سامحيني أنا إلا الشرب. قاعد تحسب البنت تقول يعني أتحمله علشان فلوسه ويمكن يموت بأي لحظة، يعني أنا صغيرة في العمر وهو كبير، أتحمله 5-6 سنوات ويموت من نفسه وأورث أنا هالحلال هذا كله، أتحمل هالطق هذا مو مشكلة. وفعلا تستمر معه شهر، شهرين، 3، 4. الرجال خلاها بالبيت مثل الكرة. كل ما جاء وشاف هالكرة هذه طايحة عطاها شوتة ومشى عنها. لما يصحى يعتذر. ويوم من الأيام وكانت أيامها رأس السنة، ويقوم ويكثر الحبيب. كانت المسكينة داشة جو معاهم الأجانب، تعرفون رأس السنة يسوون ديك الرومي عندهم، يعني مجهزة الشوي وحالته حالة تبي تحتفل بالذيخ هذا الغبي زين. وهذا شرب وسكر وفصل على أميمة ويمسك أميمة. ذاك اليوم
يعني على قولتهم سواها الختامية، ذبحها من الطق. أنا بيني وبينكم قاعد أتخيل المنظر، أميمة ضعيفة ويعني رشيقة، قلت هذاك شلون شكله؟ يعني هل هو ضخم؟ هل هو يعني شلون قاعد تحمل الضرب؟ الصدقون ان احد التقارير تذكر ان هذا بيل نيلسون يقول لك ذيخ حشاكم مثل الثور، ولا واذا سكر يقول لك 10 رجاجيل ما يمسكونه. هذا شلون كانت متحمله؟ انا ماني عارف صراحه. المهم ذاك اليوم زاد العيار عليها لدرجه البنت فصلت خلاص. والمصيبه الاكبر انها استرجعت يوم كان عمرها 12 سنة لما خطفها ذاك اللي من جماعتها واعتدى عليها. البنت دخلت في حالة نفسية سيئة وراحت تركض على الكوميدينو عندها في البيت، حاطت لها مقص وتمسك المقص وتحطه في حنجرة بيل نيلسون. قام يخر شلال دم، قام ينوخر لين طلعت روحه ومات. قالت انت مت بسرعة؟ معقول هالطق هذا اللي طقني فيه كله وانا بضربة واحدة طحت ميت؟ قالت لا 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 يا حبيبي، دام انك مت وانا خلاص يعني كذي ارتكب جريمة قتل، لا خلني اتلذذ فيك. انت وين رايح يا الحبيب؟ توقعوا ايش سوت فيه؟ بصدمكم، كانت اول جريمة لزوجة تقوم بتقطيع زوجها في أمريكا، اللي هي أميمة اللي قطعت زوجها بيل نيلسون. قامت خذت بيل نيلسون هذا وحطته في المطبخ، وراحت تسبحت وحطت المكياج وحطت روج أحمر، ولبست قبعة لونها أحمر، وحشاكم كعب اللي هو الجوتي لونه أحمر، ولبست بدلة لونها أبيض. مزجة البنت وتدخل عليه، طبعا هو جاهز في المطبخ، وتجيب لك السكين وتقعد تسويه مثل الشاورما. شفت الشاورما شلون تقص منه حتة حتة على قولتهم، شقف شقف. الله وكيلكم يقول لكم أميمة قعدت أسبوعين وهي تقص شقفة شقفة من بيل نيلسون. تجمع هاللحم تحطه في أكياس وترميه. قامت علشان ما حد يشتبه جابت الديك الرومي اللي كانوا طابخينه حق رأس السنة، افرمته وقامت خلطت لحم اللي هو ديك الرومي مع لحم بيل نيلسون، عشان لما ترميه في احد القمامة يعني ممكن انه ما حد يشتبه، يشوفونه مخلوط فما حد يعرف ان هذا لحم آدمي. وخلت العظام بعدين. قامت خذت ايدين بيل مع راسه وطبختهم، غلتهم في ماي حار علشان تمحي ملامحه من وجهه، وكذلك تطير بصمات أصابعه. بعد ما خلصت راحت جابت العظام، تعرفون القفص الصدري، وسوتها ريش. تعرفون الريش؟ استغفر الله العظيم، اللهم لا شماتة، والله سوتها ريش. السوريين يعرفون الريش، مشويات، هم فنانين بالمشويات. هذه أميمة سوت القفص الصدري مال بيل ريش، وراحت سوت لها باربيكيو وجابت الصوص وقعدت تشوي وتاكل. كلت هذا القفص الصدري مال بيل نيلسون. حسبي الله عليها. استمتعت لين ما بقى في جسمه الا الراس والفخذ، عليه كراع. هذا بيل ذيخ، الكراع هذا عظمته او الفخذ اقصد انا، عظمته كبيرة، لا تقدر تكسرها، لا تقدر تفرمها، لا تقدر. ابتلشت فيها، تقول فخذ بعير.
فأخذت العظمتين مالت الفخذ مع الراس وحطتهم بكيس، وخذت معاها مبلغ 27,000 دولار، وراحت حق واحدة من صديقاتها. البنت تعبت، صار لها أسبوعين تقطع فيه، تخيل أنت. فانهارت، تبي حد يساعدها يعني في إخفاء بعض الجثث، يعني بعض القطع من الجثة أقصد. فراحت حق واحدة من صديقاتها، قالت لها يا شو اسمك، أبيك تساعديني وبعطيك مبلغ 27,000 دولار. قالت لها اي حاضر. قالت لها شنو تبين؟ قالت لها بس أبيك تخفين الراس الكراعين هذول مالت هالذيخ. قالت لها هذول شنو؟ قالت لها هذا اللي بقى من جثة بيل نيلسون. انصدمت، قالت لها تكلمين جد؟ انت فيك شيء؟ قالت لا. تبي تساعديني ولا لا؟ تبين فلوس ولا ما تبين فلوس؟ قالت ايه خلاص ابي فلوس. قالت خلاص يلا ساعديني، اخذيهم وارميهم لي في منطقة بعيدة عن يعني عن السكن اللي هم فيه، كانوا في كاليفورنيا. المهم ادخلت صديقتها البيت، اتصلت على الشرطة وقالت تعالوا الحقونا، ترى في وحدة اسمها أميمة وذابحة زوجها وجايبة الراس معاها والكراعين، تبيني أساعدها في إخفائهم. وصلوا رجال الأمن وألقوا القبض على أميمة، ولقوا معاها بقايا الجثة في سيارتها وحالوها للمحاكمة. لما راحوا البيت يدورون جثة ما لقوا بس العظام اللي هو القفص الصدري، بس اللحم مأكول يعني، لقوا العظم زين، أما باجي اللحم كله متنثر. قامت كل يوم والثاني يعني ترميه في أحد الحاويات، واختفى مسكين بيل نيلسون، يعني طعام جحوش على قولتهم، ما حد درى وين بقايا الجثة. الموضوع مو هني، الموضوع لما حالوها للمحاكمة قالوا يبا هذه مستحيل انها صاحية. جابوا لها طبيب نفسي، الطبيب النفسي قاعد يسولف وياها وكذا، قال لها انت شلون اكلتي زوجك؟ يعني احنا مو هامنا انك قتلتيه ولا ما ادري شيء، لا عادي اخذي راحتك، لكن شلون كليتيه؟ يعني شلون كليتي يعني الريش؟ شلون طعمهم زين يعني ولا؟ قالت له والله يا دكتور صراحة يعني طافك الباربيكيو، سويت لك حفلة شواء يعني تستاهل بؤك صراحة. استغفر الله يا رب. قال اعوذ بالله، تكلمين جد؟ قالت اي والله صراحة انا استمتعت. قال لها زين ليش كليتيه يعني حاقدة عليه لهالدرجة؟ قالت لاني يعني بصراحة طعنته طعنة واحدة ومات، يعني تمنيت اني اصيبه باصابة واقعد اعذبه لين يموت، لكن المشكلة انه مات بسرعة وانقهرت، ما خذيت يعني حقي منه. وبهاللحظة هذه انا كنت حاقدة على كل الرجال اللي بالدنيا. يعني في رجل اساء لي منذ بداية حياتي وقالت لهم قصة اللي اعتدى عليها في مصر واللي هو قريبها، وقالت هذاك يعني اساء لي وخلاني اهرب من مصر. لما جيت لامريكا جاني هذا نيلسون، طلع العن منه بعد، وكل يوم الثاني ضرب واهانات وكذا. فاللحظة هذه كنت أشوف جميع الأشخاص اللي كنت حاقد عليهم، لذلك أنا كليت علشان أتشفى من كل الرجال في العالم. قال يبا هذه صاحية لكن خطيرة، احكموا عليها بالمؤبد مع عدم السماح لها بطلب العفو أو تخفيض العقوبة، وكذلك منعها من الإطلاق سراحها بشروط، لأن هذا النظام عندهم في أمريكا اللي تبقى له كم سنة يطلعونه بشرط أنه يجي يحضر ولا في أحد يراقبه يعني الفترة هذه. لكن أميمة كانت أول حالة يتم الحكم عليها، وأبدا ممنوع عليها أي وسيلة من وسائل العفو أو الرحمة، لأنها إنسانة خطيرة. مالكم بالطويلة 2006 أميمة قدمت طلب تخفيض العقوبة، رفضوها.
2009 قدمت طلب ورفضوها، قالوا ممكن أن ننظر في حالتها في سنة 2026. هذا إذا عاشت أميمة إلى ذاك الوقت، لأن أصلا عمرها يعني مواليدها 69. شوفوا عاد احسبوها أنتم كم عمرها الحين، ما أدري ماتت ولا الحين ناطرة 2026. هذه نهاية سالفتنا. الله يكفينا شر أميمة وربع أميمة والمتخلفين اللي نفس أميمة، وحسبي الله ونعم الوكيل على كل شخص بهالدنيا وصل أي فتاة إلى المرحلة اللي عاشتها أميمة. ترى في كثير يعني حالات تعرضوا للاعتداء، تعرضوا للاختطاف، تعرضوا يعني فعلا مرت علينا في الخليج وفي الدول العربية وفي كل مكان. هذه فعلا تسبب بانهيار البنت. لو ان ابو اميمة ذاك الوقت رفض الصلح وخذ الولد عقابه، كان ما حصل اللي حصل لأميمة. قعدت سنين هذه كلها مضطربة نفسيا، إلى أن وصلت مرحلة أن تزوجت واحد وطلع كذلك مجنون، وصبت جام غضبها عليه وتفجرت وصارت من أشهر المجرمين في أمريكا. هذه نهاية سالفتنا، ولا تنسون الله لا يهينكم الاشتراك في القناة، وفمان الله، مع السلامة.